كيدوز منهم الماء، ولا قدر الله بقى كيتجمع في واحد البلاصه. الا كنتي كتستعمل هاد القطعة في الطوموبيل ديالك خاصها بالسخونيه، سير دابا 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 قلب الطوموبيل ديالك، وبالاخص قلب هاد البيبا باش تعرف الموتور ديالك كيفاش داير من الداخل. الدراري، واحد اللقطة كدويت لكم على البومبه ديال الماء، الا باقيين كتعقلوا، قلت لكم راه كتعطيكم اشارات على الموتور ديالكم كيفاش داير من الداخل، واش الموتور نقي ولا الموتور فيه الصدا. وانا غادي نزيد ونعاود ناكد لكم عاوتاني من هاد القطعة هادي اللي كيديروها الحريفيه. الدراري اللي كيكون عندهم مشكل ديال الماء، كيكون عندهم مشاكل plus ou moins، راه كيتصايب هذاك المشاكل. الا كانت عندك شي ماء électrique وكنتي كتخدم l'électricité كيف ما كنخدموها، يعني كنجبدو ال diagramme وكنمشيو كنقلبوا على اصل المشكل منين جاي وكنصايبوه، فتقدر تصايبوه بلا ما تستعمل هذا. الدراري اللي كيستعملوا يعني l'électricité basique وعادي، على حسب الظروف وعلى حسب المنطقة اللي فيها كل واحد، يعني كيضطر انه باش يستعمل هذه، كيقول لهم ندير هذه القطعة هذه نديباني بها او لا يتكولا ليا الموتور او لا قدر الله يسخن. دابا من هادشي كامل اجي نوريك هاد القطعة هادي، راه داروها ديال النحاس، يعني هما داروا قطعه ديال النحاس على اساس انهم غادي يخدموها qualité مزيانه، وزعما كان قالوا النحاس راه مزيان. حتى انا متفق معاهم، النحاس راه مزيان، ولكن ما متفقش مع هادي. هذا راه تقدر انك développer ال système ديالك وتقادو احسن من دير هادي. ولكن حنا غنهضروا دابا غير على هاد القطعة هادي اللي فيها هاد ال mano هذا ديال السخونيه. شوف معايا الداخل ديالو كيفاش داير. شوفوا الدراري، الدراري، شوفوا الداخل، شوفوا الداخل اشنو كاين. هادشي كله صدا. هانتوما الدراري، تخيل معايا دابا هاد ال circuit راه كيدور عندك في الموتور، وهذا يقدر يمشي لك les canaux او اللي يقدر يمشي لك دوك القنوات اللي كيدوز منهم الماء، ولا قدر الله بقى كيتجمع في واحد البلاصة، فراه الماء ما غاديش يكون كيتوزع بطريقة اللي ذكية وطريقه اللي هي علمية. يعني بلاصة فيها الماء كيدوز مرتاح، وبلاصه فيها بحال هادشي راه ما غاديش يدوز الماء مرتاح، وهادشي راه قاصح. نحاولوا نسوسوها ونشوفوا. انا الدراري، وهادو كما قلت لكم هادو راه اشارات على الموتور الداخل كيفاش داير. donc راه غادي نحاولوا دابا نرومبلاسيوها على ما نصايبوا هاد ال défaut هذا، ونحاولوا نحيدوا هادي بمرة ان شاء الله تعالى. يعني.